قال الله تعالى في كتاب العزيز: والطير صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. صدق الله العظيم. حلم النهاردة هو بيتكلم على 3 أمور هتحصل لك في المستقبل إن شاء الله إن رأيت الطيور في المنام. 1، تبديل في أحوالك الاقتصادية إلى الأفضل. 2، سفر إلى وطن غني به أموال وبشغل زي أمريكا كده والدول دي. 3، فرصة زواج إن شاء الله وهتتم على أرض الواقع لحضرتك بمشيئة الله تعالى. افتكرني كويس، أنا اسمي كريم فؤاد على قناة سفير كريم فؤاد سفير مفسري الأحلام. إن شاء الله بإذن الله الكلام اللي أنا بقوله لك ده هيحصل، ولما يحصل تعالى قوله لي. شكرا وإلى اللقاء.